السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. غنشارك معكم بيبي ببطاطا قصبيه. عندنا بيبي بلدي، نحتاج المقادير: البصله، الثومه، معلقه صغيرة د الخرقوم، معلقه صغيرة د البزار، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، والملحه على حساب. عندي كاس ديال الزيت البلدية مخلط، بطاطا انا غنشاركها معاكم. دابا انا غنردها تقلى ونرجع معاكم. هذه بطاطا القصبيه انا غنقيها ونرجع معاكم. ملي طاب اللحم زدت عليه بطاطا ودرت شوية د القزبر والمعدنوس، ودابا زينتها بالمعدنوس، وكنتمنى تجربوها بالصحة والراحة.